السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جبنا تمرين في ال تمرين بسيط للمراجعة، تبع معايا مليح. تحتوي دارة كهربائية على المولد لتوتر قوته المحركة الكهربائية E وشعة صافية B1 ذاتيتها L ونقل أومي مقاومته R سوى 50 أوم وقاطعة K. عند اللحظة إيكال زيرو نغلق قاطعة، وباستعمال برمجية مناسبة تحصلنا على البيان شكل واحد اللي هو هذا شكل واحد اللي يمثل ln دو UB إيكال F دو T. ln دو UB بدلالة زمن T. أولا أرسم الدارة مبينا جهة التيار الكهربائي يمثل التوترات بأسهم. طري بيان. الدارة، أول سؤال، الدارة تاعنا أي تكون فيها مولد، أي تكون فيها قاطعة، أي تكون فيها مقاومة، قد تكون فيها مقاومة ووشعة صافية. فوالا نديرو لهم أسلاك التوصيل. وتكون الدارة تاعنا كتالي، هاي قدامنا. أو نمثلو E، نديروها بوزيتيف منا نيجاتيف منا، هادي K، هادي R، وهادي L لأنها وشعة صافية. قالك بين لي الحاجة الأولى جهة التيار. جهة التيار نعرفو بلي إلكترونات من الموان بلوس معناتها جهة التيار من البلوس للموان، ها ولا جهة التيار إي. والتوترات بأسهم، مننسوش بلي الراس تاع السهم عند البلوس معناتها أو منا، أو آر يتبعه منا، والأو آل يتبعه من هاد الجهة. وانتهينا من السؤال تاع الدارة. ونقدو نكتبو له بلي جهة التيار تكون من بلوس للمولد نحو موان، والتوترات بأسهم رانا ممثلينهم الأسهم كي دايرين. تبعو سؤال زوج. بتطبيق قانون جمع التوترات بين أنه يمكن كتابة المعادلة التفاضلية يحققها UBT اللي هي UL من الشكل DUB على DT بلس R على LUB إيكال زيرو. بيان. المعادلة التفاضلية، أو قالوا لنا بتطبيق قانون جمع التوترات، بتطبيق قانون جمع التوترات. شاكاين قاع نهضرو كيفهم قالوا U بوبين، نهضرو U بوبين بلس UR تسوى E. راني باغي نخرجها بداية U بوبين معناتها U بوبين ما نخربش فيها، نخرب في UR ردها RI تعطيني U بوبين زائد RI تسوى E. ما تنساش بلي في المعادلة التفاضلية في وشعة صافية بداية U بوبين تقدرها كومبلي وتشتق كوش دروات. إذا كنت عاقل على لوبسيون معناتها هادي اللي راها UB غادي تولي DUB على DT زائد R ثابت مضروب في الإي متغير الآر يقعد والإي نديرو له دي تساوي E مشتقة ثابت وحده يمد زيرو. حنا نعرفو بلي U بوبين تسوى L دي إي على دي تي، معناتها دي إي على دي تي واش تسوى؟ تسوى U بوبين على L. نعوضوها هنا تولي لنا نعوضوها في بلاصتها هادي وتولي لنا دي U بوبين على دي تي زائد R مضروبة في U بوبين على L تساوي زيرو، واللي هي معادلة تفاضلية اللي طلبوها منا هما. نشوفو اللي موراها. أثبت أن حل هذه المعادلة من الشكل U بوبين إيكال E إكس بو موان تي سور أو. بيان. تبيان أن حلها هو U بوبين تي تسوى
E expo moins T sur taux. نفيريفوها مع بعض. فوالا E expo moins T sur taux. نبينوها مع بعض ونجيبو المعادلة التفاضلية تاعنا اللي رانا خادمينها دي يو بي على دي تي زائد ار على ال يو بي تساوي زيرو. معناتها نقطبو يو بوبين هادي نشتقوها دي يو بوبين على دي تي تساوي او تابت يقعد يهود الموان واحد اللي كاين وما يبانش سور طو ينضرب في الاو تعطينا موان او سور طو اكس بو موان تي سور طو. اش تقينا هاد نعوضو بتعويض هادي ان وهادي دو وهادي اي بتعويض ان و دو في اي. Alors في بلاصة دي يو بوبين على دي تي نعوضو موان او سور طو اكسبو موان تي سور طو موان او سور طو اكسبو موان تي سور طو زائد ار على ال زائد ار على ال اللي هي هذه مضروبة في يو بوبين اللي هي او اكسبو موان تي سور طو او اكسبو موان تي سور طو شنو تساوي؟ تساوي زيرو. اش نقدو نديرو؟ نقدو نقيسو هادي من هاد الجهة معناتها تولي لنا موان او سور طو اكسبو موان تي سور طو تساوي موان ار على ال او اكسبو موان تي سور طو. الوغ شي يطير؟ يطير موان مع الموان يولو بلوس اكسبو مع اكسبو يروحو او مع او يروح واحد على طو تساوي ار على ال معناتها طو شا تساوي ال على ار. وبما ان طو حقيقة يساوي ال على ار فإن المعادلة محققة دوما. فإن المعادلة محققة دوما. ومنه اللي عطاوه لنا هذا اللي هو يو بوبين في اللحظة تي اللي يسوى او اكسبو موان تي سور طو حل للمعادلة التفاضلية. شوفوا السؤال اللي بعده. إذا كان استفسارات حول الأسئلة خلوهم لنا في التعليقات. أوجد من البيان القوة المحركة E من الشكل واحد. القوة المحركة E وثابت زمن طو. بون راك تشوف بلي بيان راه خط مستقيم معناتها غادي دير معادلة البيان. البيان تاعنا خط مستقيم لا يمر من المبدأ معناتها معادلته دالة ألوفية y تساوي ax plus b. اش راه كاين في لي زيكغيك؟ راه كاين ln de ub ln de ub تساوي a الميل نيميرو نقدرو نحسبوه الاكس راه فيه تي زائد البي تاني نيميرو. الوغ البي وين راه؟ البي ها ولا بي هاد النقطة هادي والأ نحسبوه بأخذ نقطتين ولا كاين اللي يبغوا يخدموا بالطونجونت. اون بريفير نقطتين طونجونت خلوها الميكانيك نيوتن. عندنا قوة المحركة او وثابت زمن طو مولي دير معادلة المستقيم اوبليجي طابق مع من طابق مع معادلة تشبه لهادي اللي فيها الان دو يو بي. ما تنساش بلي يو بي نتا راك كاتبها على اساس انها او اكسبو موان تي سور طو معناتها كون دخل عليها الان تعطيك الان دو يو بي تساوي الان تاع هذا والان تاع هذا هو الان تاع ضرب هو الان تاع الاول زائد الان تاع الزوج الان تاع او مع زائد الان مع اكسبو يروحو تبقى لي موان تي سور طو. هادي يعني نسموها دو وهادي الان. لور كنت ماركي معايا بمطابقة واحد و اثنين كنطابقهم كنطبقوهم شغادي يصرا. عندنا تي ها ولا موان ان سور طو هو ا والبي شا هو الان دو او بي ايغال الان دو او وبي كنت تقراه لنا من البيان شوف عندنا تشعل البي غادي نزومو فيه. عندنا 1 2 3 4 4.5 مضروبة في 0.4 حسبها بالخط 4.5 سنتيمتر مضروبة في 0.4 تعطينا ريزولتا 9 sur 5 اللي هي 1.8 تسمى ln de UB égale 1.8 ln de E égale 1.8 انتها ln de E égale 1.8 باش نجبد E شندير ندخل اكسبو مع ln يطيرو تعطيك E تساوي اكسبو
de 1,8 نديروها بكالكولاتريس رابيدمون. expo deuxième fonction expo 1,8 تساوي alors 6,04 معناتها 6 فولت تقريبا 6 فولت. ونجبدو طو تاني طو بالميل حساب طو. alors توجور بالمطابقة راه عطينا بلي طو اونفا ماشي طو ديريكتومون راه خرجت لنا المطابقة. شوف تي ها هو moins 1 sur طو هو A moins 1 sur طو moins 1 sur طو égale A معناتها طو شي يساوي moins 1 sur A. اي نحسبو الA تاعنا نحسبو الميل الجنقط. النقطة الأولى نورمالمون ديجا خادمينها اللي هي 0 مع 1,8 0 مع 1,8 والنقطة الزوجة ندو هادي باغ اكزومبل نحسبو لها. شوف alors 1 2 3 4 5 6 تقريبا 6 سنتيمتر او 6 فوا 3 صافي 18 او هادي 18 معناتها عندنا 18 0. النقطة الزوجة هي 18 0 تعطينا A تساوي فرق لي زيكراك 1,8 موان 0 على 0 موان 18 وتعطينا 0,01. نحسبوها بالكالكولاتريس باش نكونفيرمو 1,8 ديفيزي بار 18 تعطينا 0,1 ماشي 0,01 مي 0,1 وما ننسوش بلي راها بالموا. طو égal moins 1 sur A اللي هي moins 0,1 معناتها تعطينا 10 أو 10 بقالك وحدة طو. وحدة طو تعرفها بلي هي وحدة الزمن بصح تبع الأزمنة اللي مقدمين بهم هما في البيان راهم بالميلي سكوند معناتها عندك 10 وحدة ميلي سكوند. فوالا الريزولتا تاعك. نفوتو لا سويت. استنتج قيمة ذاتية L. نحسبو L من الطو ديريكتومون قيمة L طو تساوي L على R معناتها L تاعنا سوا طو فوا R معناتها L تاعك طو 10 ملي سكوند حول السكوند 10 بيسونس موان 3 مضروبة في الR اللي قالوا لنا تسوا 50 أوم. هاي لهنا 50 أوم مضروبة في 50 تعطينا L تساوي الور صافي 0,5 وحدة هنري. شوفوا السؤال اللي بعده. شدة التيار في النظام الدائم اللي هي I0. قيمة I0 أو من نجيبو I0 تو سامبلومون يا إما نكتبو لهم باللي نعلم أن I0 تساوي E على مجموع لي زيرو ومادام كاين غير R وحدة معناتها تعطيك E على R و E تاعنا هي 6 فولت ديفيزي بار R اللي هي 50 6 sur 50 نحسبو لها ريزولتا 6 sur 50 تساوي 0,12 والوحدة ما تنساش بلي هي أمبير. ولا تبين لهم بلي I0 هي E على R إذا كان عندك الوقت. مين تجيبها؟ تجيبها بقانون جمع التوترات U بوبين زائد RI تسوى E معناتها I تسوى E ناقص U بوبين على R معناتها I في الزيرو I0 اللي هي في الانفيني نعرفوها باللي هي في الانفيني I0 هي I لانفيني هي I ماكس تساوي E ناقص U بوبين في الانفيني ديفيزي بار R وكندير U بوبين في الانفيني غادي تعطيك E expo موان T sur طو expo دو موان لانفيني شحال 0 دونك هادي طير تبقالك U بوبين تسوى 0 معناتها هادي تسوى 0 تبقى لنا E sur R ديريكتومون هاهي عبارة I0. هادي إلا كان عندك الوقت سينو خرج لنا الريزولتا ديريكتومون سي بون 0,12 أمبير ديريكت. لا سويت نستبدل الوشيعة B1 بوشيعة أخرى ذاتيتها L بريم معناتها ماشي هادي ماشي لا ميم ومقاومتها الداخلية بوتيت r. عند غلق القاطعة في اللحظة t equal 0 تخزن الوشيعة الطاقة حتى تصل إلى النظام الدائم قيمة EB max equal 6 ملي جول 6 ملي جول. مثلنا في الشكل 2 الطاقة الكهرومغناطيسية المخزنة في الوشيعة بدلالة الزمن اون فري ما راهاش بدلالة الزمن راها بدلالة اي او كاري
راها بدالة اي او كاري. كونسونطري مليح، راها بدالة اي او كاري. عين من البيان كلا من الشدة الآدمية اي زيرو ذاتية الوشيعة ال بريم مقاومة بوتيت ار واستنتج ثابت زمن طو بريم. بيان. الوغ دوزيام بارتي قالك جبد لي حاجة الأولى اي زيرو، قيمة اي زيرو من البيان. الوغ البيان شا غادي يعطيك؟ غادي يعطيك تو سامبلومون، شوف مليح كونسونطري غاية، غادي يعطيك راك تشوف هاد الرمز هذا هنا، هاد الرمز شي معني معناتها انتهى البيان، انتهى البيان، معناتها هذه نقطة انتهاء البيان، معناتها هنا رانا في البلاصة تاع لافان، معناتها اي زيرو، هذه اي زيرو، هذه بلاصة وين يكون كاين اي زيرو وتكون كاينة او بي ماكس. او اي زيرو او كاري نقدرو نجبدوها منا، اي زيرو او كاري باسكو راها اي او كاري، اي زيرو او كاري نقدرو نجبدوها منا، نقروها شحال 2.5 5 7,5 10. تسمى اي زيرو او كاري تساوي 10، ما تنساش بلي راها مضروبة في 10 بيسونس موان 3 فوا 10 بيسونس موان 3 امبير او كاري، معناتها باش جبت اي زيرو شنو تساوي؟ تجدر 10 بيسونس موان 2 امبير، تعطينا اي زيرو تساوي جذر 10 بيسونس موان 2 اللي هو 0.1 امبير. فوالا هذه اي زيرو او كاري. من البيان اي زيرو او كاري تساوي 10 فوا 10 بيسونس موان 3 امبير او كاري، معناتها اي زيرو تساوي جذر 10 بيسونس موان 2 امبير، باسكو 10 بيسون موان 3 فوا 10 بقى 10 بيسون موان 2 امبير، معناتها اي زيرو تساوي 10 بيسونس موان 1 جذر 10 بيسونس موان 2 10 بيسونس موان 2 كي نجدروها غادي تعطينا 10 بيسونس موان 1 معناتها 0.1 امبير. قالك جبد لي تاني ال بريم، قالك جبد لي ال بريم. الوغ ال بريم مين نقدروا نجيبوها؟ نقدروا نجيبوها تو سامبلومون من قانون او، من قانون او بي. ال بريم لدينا قانون الطاقة. شا يقول قانون الطاقة؟ يقول او بي تساوي ان دومي ال بريم اي او كاري، معناتها او بي ماكس تساوي ان دومي ال بريم اي ماكس اللي هي اي زيرو او كاري جبت ال بريم تاعك تساوي 2 او بي ماكس قسمة اي زيرو او كاري، والتي تساوي 2 او بي ماكس شحال قالوا لنا 6، وديجا من البيان راها باينة بلي 6. كونسونطري مليح. الوغ فوالا عندك 1,5 3 4,5 6، فوالا 6 ملي جول، 6 ملي جول 2 fois 6 ملي جول fois 10 puissance moins 3 divisé par I0 شحال كنا لقيناها قبيله 10 fois 10 puissance moins 3 moins 3 مع moins 3 يطير 2 fois 6 ça fait 12 divisé par 2 divisé par 10 عفوا تعطينا ال بريم تساوي 1.2 والوحده تاعها هنري. قالك جبد لي بوتيتار، قالك جبد لي بوتيتار، قيمة بوتيتار، قيمة بوتيتار. أو بوتيتار من نجيبوها لدينا عبارة اي زيرو، اي زيرو في هاد المرة شا غادي تكون تسوا؟ غادي تكون تسوا او على مجموع لي زار، معناتها كي تجي تجبد بوتيتار شا غادي تسوالك؟ غادي تسوالك اي زيرو مضروبة في مجموع لي زار تساوي او طرفين وسطين، دونك بوتيتار بلوس غرونتار تساوي او على اي زيرو، دونك ديراكتومون بوتيتار شا تسوا او على اي زيرو ناقص غرونتار، معناتها تعطينا بوتيتار هي او تاعنا اللي لقيناها قبيله 6 فولت، اي زيرو اللي لقيناها 0.1 امبير ناقص ار كبيره اللي عطاوها لنا 50 تعطينا 60 ناقص 50 صافي 10 اوم. فوالا بوتيتار. وباش نجبدو طو بريم، قيمة طو بريم اللي هو اخر سؤال، نعرفو بلي طو بريم يساوي ال على مجموع لي زار، ال تاعنا اللي هي ال بريم اللي حسبناها شويه هكا، ال بريم لقيناها 1.2 هنري ديفيزي بار ار صغيره اللي هي 10 زائد ار كبيره اللي هي 50 تعطينا طو بريم تساوي 1.2 على 60.
1.2 على 60 واللي تعطينا ريزولطا 0.02 0.02. بصح الوحدة الدولية راه في السكوند، معناتها تساوي 20 ميلي سكوند. انتهى حل هذا التمرين، ان شاء الله يكون كان فيه مراجعة بالنسبة للبعض. نلتقي في تمرين آخر بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، بالتوفيق للجميع.